Chers élèves, alors aujourd'hui on va voir la troisième partie de la leçon numéro 1. C'est l'eau. يعني غنشوفوا الجزء الثالث من هذا الدرس الأول ديال الماء اللي هي سيكل دولو، يعني دورة الماء. دونك باش الدرس هاد لا بارتي هادي راه بليز امبورطونت. يعني هنايا شنو خصنا نعرفو شنو هي هاد دورة الماء. دونك هادشي اللي غادي نتعلمو في هاد لا بارتي هادي. تري بيان. هنا جو بوز اون كيسيون. L'eau de pluie tombe dans la mer. Pourquoi celle-ci ne déborde-t-elle pas؟ قال لك هنا الماء ديال الامطار تيتساقط على البحر، ولكن علاش هذا الماء، هذا البحر هذا او هذا الماء هذا اللي كيتساقط يعني ما تيفيضش، يعني ما تيفيضش بزاف. علاش؟ دونك في نظركم علاش الماء ما تيفيضش؟ لانه شنو يوقع ليه في نظركم؟ اذا غادي يتبخر. دونك il s'évapore. تري بيان. الوغ بحال الا شدينا واحد المقراج ديال الماء وحطيناه فوق البوطه، يعني شنو غيوقع ليه؟ غيتبخر. وباش يتبخر شنو تيوقع لذاك الماء اللي في المقراج؟ تينقص. دونك الا خلينا واحد المده طويله ما غيبقاش كاع داك الماء في المقراج. دونك كذلك بالنسبه لهذا الماء ديال البحر، كضرب فيه الاشعه ديال الشمس شنو تيوقع ليه؟ il s'évapore. تري بيان. الوغ هنا جانالي. دونك هنايا لا ريبونس غنديرو كار il s'évapore، لانه يتبخر. تري بيان. جاناليز ان دوكيمون. دونك هنا عطاونا واحد لو دوكيمون او واحد الوثيقه سنقوم بالتحليل ديالها. دونك جو كومونس. هنايا غنحاول نشرح لكم هاد لو دوكيمون هذا. دونك هنايا شنو عندنا لا مير، يعني البحر. هنا شنو تيوقع؟ تضرب فيه اشعه الشمس شنو تيوقع ليه؟ تيوقع ليه ما يسمى بليفابوريزاسيون. عقلوا على المصطلحات، هو التبخر. تري بيان. باش تيتبخر هاد البخار هذا كيتجمع ليا على شكل سحب. اذا هاد العمليه هذه كنسميوها لا كوندونساسيون، يعني التكاتف. تيتكاتف هاد البخار هنا على شكل سحب، وبفعل الرياح، او الرياح بالفرنسي هو لو فون. دونك بفعل الرياح شنو تيوقع؟ تيتم النقل ديال هاد السحب هذه، و يعني تيتم النقل ديالها، وعاود تتعاود هاد السحب هذه كتحول ليا لتساقطات. يعني التساقطات بالفرنسي هما هادو بريسيبيتاسيون. حنا كنعرفوا اما يقدروا يكونوا تساقطات مطريه او ثلجيه الى اخره. دونك تري بيان. هنايا سو فورم دو بريسيبيتاسيون. دونك هنا يقدروا يكونوا بريسيبيتاسيون دو نيج ou bien précipitation sous forme de pluie. Très bien. alors هنايا يعني باش يتم نقل هاد السحب بفعل الرياح تيتساقطوا ليا على شكل تساقطات. وهاد التساقطات هادو اللي تيوقعوا يعني تيبقى يتدفق ليا هاد الماء او كيجري ليا. دونك سو فورم ديكولمون، يعني تدفق الماء، يعني كيبقى يمشي مع المسالب او الغويسينمون او الجريان. يعني تيبقى يجري، تيلقى شي منحدر وتيبقى غادي تيجري. او لانفيلتراسيون هو التسلل، يعني تيبقى يتسلل بين دوك التشققات الارضيه. وفين تيرجع ليا هذا الماء هذا كامل؟ تيرجع ليا كله تيكب ليا في البحر. وعاوتاني هذا البحر، هذا الماء هذا شنو تيوقع ليه؟ كيتعرض لاشعه الشمس وكيتبخر، وكتوقع ليا عاوتاني تكاتف تاع داك البخار اللي هي لا كوندونساسيون. تري بيان. وتيتم نقل تاع السحوب فعل الرياح، وتتم التساقط ديالها على شكل تساقطات مطريه وثلجيه. عاوتاني هذه كامله كتسمى دوره الماء، سيكل دولو. راه سي تري فاسيل، خصكم تشدوا المصطلحات وتعرفوا كل ظاهره والمعنى ديالها. دونك باش نقول لك ليفابوريزاسيون يعني التبخر، يعني الماء كيتبخر. باش نقول لك كوندونساسيون يعني داك البخار كيتكوندونسا، يعني كيتكاتف. باش نقول لك عاوتاني البريسيبيتاسيون يعني تساقطات. يعني مثلا باش يكون عندك داك واحد السحابه مثلا تتبقى تساقط ليا، هي اللي ملي كتجينا الشتا دونك او الثلج. تري بيان. عاوتاني توقعوا عاوتاني داك التساقطات باش تيطيحوا لنا على سور لا تير. يعني شنو تيوقع لهم؟ تيوقع التدفقات وجريان وتسلل ديال الماء. يعني التدفق يعني بالفرنسي ايكولمون، جريان غويسيلمون، تسلل انفلتراسيون، يعني باش تيبقى يجري ليا داك وسط الماء وهادي يعني داخل الفرشات المائيه اللي كاينين في الارض لتحت دون لو سوسول، يعني تحت الارض. يعني شنو تيوقع ليا؟ تيمشيو يكبوا ليا كاملين في الوديان والبحار. وعاوتاني داك الماء اللي في البحر تيخضع لاشعه الشمس وتيتبخر. دونك هذه كتسمى دوره الماء. دونك راه سي تري فاسيل. الوغ هنايا
قال لك sur terre où se trouve-t-on de l'eau. قال لك على الارض فين كنوجدوا الماء. دونك سهله. dans les mers, les océans, les rivières, les lacs, etc. يعني تلقاو في البحار، المحيطات، البحيرات، الوديان، الانهار الى اخره. Très bien. قال لك comment s'appelle لا دونك هذه qu'est-ce qui permet à l'eau de s'échapper de la mer. قال لك هنايا شنو اللي كيخلي الماء بحال يعني يحيد من البحر، يعني او يهرب من البحر. شكون اللي تيخليه ينقص من البحر؟ دونك شكون تيخليه هو درجة الحرارة ديال أشعة الشمس. دونك شكون هو العامل؟ هو أشعة الشمس أو الشمس. يمكن لكم ديروا لو سولاي أو يمكن لكم ديروا لي غايون سولير. يعني لي غايون سولير بالعربية هما أشعة الشمس. تري بيان، لي غايون سولير. تري بيان. هنا قال لي كومون سابيل سو فينومين. شنو كنسميو هاد الظاهره هادي؟ لو فينومين عقلوا لها هي الظاهره. دونك شنو كنسميوها؟ لي فابوريزاسيون. هي ظاهره التبخر، لي فابوريزاسيون. تري بيان. alors هنا كومون لي نياج سو فورمتيل اي دو كوا سونتيل كونستيتيي. قال لي كيفاش كتشكل ليا لي نياج هما السحب. كيفاش كتشكل ليا ومن ماذا تتشكل؟ دونك تري بيان. يعني كيفاش كتشكل ليا باغ اش من ظاهره هذيك كتسمى لا كوندونساسيون. يعني دو لا كوندونساسيون يعني باش يتبخر الماء تيتكاتف ليا الفوق، دونك تيعطيني سحب. تري بيان، هذه تتسمى لا كوندونساسيون. لا كوندونساسيون بالعربيه هو التكاثف. تري بيان. الوغ قال لك اي دو كوا سونتيل كونستيتيو. مناش كتكون؟ ساهله. مناش كتكون هاد السحب هادي؟ من لا فابور دو، من بخار الماء. اذا دو لا فابور دو. تري بيان. alors هنا قال لك dans certaines conditions l'eau peut retomber sur terre sous forme de précipitation donner quelques formes de précipitation. قال لك هنا في بعض الشروط، يعني في بعض الظروف اعتياديه او بعض الظروف مناخيه، قال لك l'eau peut retomber sur terre sous forme de précipitation. قال لك الماء يقدر يتساقط على الارض على شكل تساقطات. يعني التساقطات ما عرفناهاش واش تساقطات رعديه، مطريه، ثلجيه، مفهوم؟ اذا الى اخره. قال لك دوني كيلكو فورم دو بريسيبيتاسيون، عطيني بعض الاشكال من هاد التساقطات. دونك نتوما اللي تعقلوا عليهم هما دي يعني بلوي ونيج، يعني امطار، تساقطات مطريه وثلجيه. دونك بلوي نيج. داكور. بلوي مطر، نيج ثلج. Très bien. Où ces précipitations vont-elles؟ يعني قال لك هنايا فين كيمشيو هاد لي بريسيبيتاسيون، هاد التساقطات هادي؟ تري بيان. فيغ فين باش كيتم النقل ديال دوك السحب، يعني بواسطه الرياح. يعني فين كيديها لي كونتينو، يعني او الارض اللي بغى يدير فيغ لا تير ولا فيغ لي كونتينو، يعني القارات، يعني يعني الوسط اليابس، يعني القارة، يعني إلى القارات، يعني باش تيتساقطوا على الأرض تنقولوا القارة أو الأرض. دونك تري بيان. هنايا قال لك بريسيزي لي ديفيرونت زيتاب دو فواياج دو لو. قال لك هنا عطيني المراحل، مختلف المراحل ديال سفر الماء. يعني الماء شنو هما المراحل اللي كيدوز منهم؟ دونك راه ساهلين، كاينين 3. حنا شنو شفنا في لا بارتي بريسيدونت؟ شفنا لي 3 زيتاب فيزيك دو لو. دونك حتى هما هادو سوليد، ليكيد، غازو. دونك سمحوا لي je vais effacer cette partie. Alors, juste pour expliquer ici. Alors هنايا عندنا solide. لاحظوا معايا هاد الشيمة هادي راها ضرورية. solide، liquide، عندنا غازي. لاحظوا معايا هنايا الماء هنايا على الشكل فاش يكون في البحر تيكون ليطا فيزيك ديالو ليكيد، تيكون سائل. دونك وباش كيتبخر ليا شنو كيولي غازو. داكوغ. هذه هي
هذه هي الظاهرة ديال التبخر، ليفابوريزاسيون. ايفابوريزاسيون. دونك داكوغ. الوغ هنايا عاوتاني باش تيكون عاوتاني الثلج هنايا شنو تيوقع ليه؟ الثلج باش تنجبدو من الثلاجة شنو كيوقع ليه؟ تنقولوش كيدوب، نقول ينصهر يعني هاد الظاهرة كتسمى ظاهرة من سوليد للغازو. يعني هاد الترانسفورماسيون، هاد التحول من الحالة الصلبة للحالة السائلة، هادشي راه شفتو ديجا في البريمير. الوغ من الحالة الصلبة للحالة الغازية بليطو تتسمى الانصهار، لا فيزيون. بالعربي بالفرنسيه فيزيون، انصهار. دونك باش نجبد انا الثلجه من الثلاجه راها ما تذوبش، ما تنقولوش تذوب، تنقولوا كتنصهر. شنو هو الذوبان؟ هو باش كنشد واحد الجسم كندوبو في الماء، هذاك هو اللي كيتسمى الذوبان. دونك خصكم تفرقوا ما بين الذوبان والانصهار. الانصهار شنو كيوقع؟ شنو هو الانصهار؟ هو ارتفاع درجه الحراره. دونك باش نجبد انا ديك الثلجه تنحطها شنو تيوقع ليها؟ درجه الحراره ترتفع وبالتالي تتنصهر ديك القطعه الثلجيه. تري بيان. الوغ هنايا ومن الليكيد باش يكون عندي عاوتاني من الليكيد السوليد، يعني هاد الحاله السائله باش يكون عندي حاله الى حاله صلبه. شنو كيتسمى التحول هذا؟ تجمد، يعني لا سوليديفيكاسيون. سوليدي نعاود نكتب هنا سوليديفيكاسيون. دونك سوليديفيكاسيون هو تجمد. تري بيان. عاوتاني من نو ديزولي خطأت هنايا. من سوليد ليكيد اللي هو لا فيزيون، يعني من الجسم الصلب، من الحالة الصلبة إلى الحالة السائلة هي لا فيزيون. داكوغ. ومن سوليد الغازو كتسمى واحد الحالة ديال ليكيفاكسيون، إسالة. فاكسيون. دونك هادشي غنشوفوه من بعد، إسالة. دونك باش تفهموا هاد حيتاش كاين بعض الاساتذه كيحطوا لكم هاد لي ترانسفورماسيون فيزيك، يعني التحولات الفيزيائيه. دونك من السوليد ليكيد شنو كتسمى؟ لا فيزيون، الانصهار. ديما خذوا مثال ديال قطعه الثلج. قطعه الثلج هي جسم صلب، يعني باش كتحول لجسم سائل كتنصهر، يعني لا فيزيون. وعاوتاني العكس، الا شديت الماء وخشيتو في الثلاجه شنو كيوقع ليه؟ تيتجمد. اذا لا سوليديفيكاسيون. عاوتاني الماء باش كتضرب فيه درجه الحراره شنو كيوقع ليه؟ كيتبخر، دونك تيتحول لغاز. دونك تتسمى ليفابوريزاسيون. عاوتاني باش يكون عندي سوليد، هاد الحاله هادي باش يكون عندي واحد الجسم صلب وتيتحول من الحاله الصلبه الحاله الغازيه تتوقع ليا لا ليكيفاكسيون. تري بيان. الوغ هذا هو الجواب ديال هنا سوليد ليكيد غازو. دونك هنايا تيكون سوليد ليكيد غازو. بريسيزي لي ديفيرونت étapes du voyage de l'eau. الوغ هنا قال لك pourquoi parle-t-on de cycle de l'eau؟ قال لك علاش كنتكلموا على دورة الماء. دونك هنايا سي فاسيلمون parce que l'eau décrit un cycle en passant successivement d'un état à un autre. دونك هنايا غتكتبوا هذا الجواب هذا. قال لك هنا pourquoi parle-t-on de cycle de l'eau car دير هنا ويتيان car l'eau décrit un cycle en passant successivement d'un état à un autre. D'un état à un autre. Très bien. دونك هنايا قالك علاش كنتكلموا على دورة الماء، لأنه الماء تيدير ليا واحد الدورة، يعني
تيمشي بالتوالي اون باسون سكسيسيفمون، يعني من حاله الى حاله اخرى. دونك تيمشي من الحاله السائله، من يعني تيكون ليكيد، تيمشي سوليد، مثلا هنايا تيكون ليكيد يعني ليفابوريزاسيون، تتوقع ليا لا كوندونساسيون، تتوقع ليا البريسيبيتاسيون، عاد ليكولمون، رويسيلمون، انفلتراسيون، وعاد عاوتاني هذه الدوره هذه هي لي سيكل دولو. تري بيان. الوغ هنايا نشوفو جو روتيان لو ليكيد دي مير لاك. هنا قال لك الماء السائل ديال البحار والبحيرات سيفابور دون لاتموسفير، يعني كيتبخر في لاتموسفير في الغلاف الجوي بور فورمي دي نياج باش يشكل ليا سحب. بوي ثم ال retombe sur terre sous forme de pluie، عاوتاني تيعاود يتساقط على الارض على شكل امطار او ثلوج او sous forme de pluie de neige avant de retourner à son point de départ، يعني كيتساقط على الارض قبل ما يوصل لهاد لو بوين دو ديبار ديالو. داكوغ. عاوتاني باش كيتساقط تيمشي تيتسرب ليا وكيجري وكيتدفق حتى تيكب ليا عاوتاني في البحر. دونك هذه هي لو سيكل دولو، هذه هي دورة الماء. الوغ راها سي تري فاسيل هاد لو سيكل دولو، خصكم تفهمو مزيان وتستوعبوا. اللي ما فهم شي حاجه يخليها ليا في كومونتير او يصيفط ليا ميساج على الفيسبوك وغادي نشرحها ليه. دونك في لا فيديو سويفون ان شاء الله غنخرجوا هاد لي زيكزارسيس هادو ديال هاد لاباج هادي، وغنعطيكم دي زيكزارسيس من عندي اللي كيتحطوا في الامتحانات والفروض، ونتمنى تكونوا فهمتوا مزيان والله يسر الامور.